أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا إلا بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئات الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. أبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين.